بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رزاك. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رزاك. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رزاك. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه،
والحمد لله الذي توازع كل شيء لقدرته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رزاك. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رزاك. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رزاك.